عز الدين؟ مين؟ اللي خرطك. لك مين؟ والله اللي دندل ايرو مرتك. مين عم يحكي؟ لو قلت لك اللي خرطك. هلا بلا منيكة مين؟ ما تمنيك على التليفون يا ايري. مين عم يحكي؟ سخت وشك. لمين؟ اللي خرطك. عم تقول مين ولا لا؟ شو عم تعمل؟ عم بخرطك، شو عم بعمل يعني مين؟ طب ترضى لي اياه وانت والله عم تخرط؟ شو؟ ترضى لي اياه؟ لك سختك مخ، مين انت ولا مخ؟ لك اللي خرطك يا مخ يا ابن الشراميط. لك سختك بعيري. يا ابن الألف قير. شو يا عصا؟ ليه عم تسكر بوشي يا مخ؟ سلام علي يا ابن الشرموطة. يا ابن الألف قير، ليه ما عم ترد علي على التليفون؟ والخرا ولا عصا. كس اخت شكلك بزبري. كسختك انت يا زلمة، بتقول لي انت مين ولا مخ؟ منك عارف مين معك يا مخ اول شي؟ كسختك، قل لي انت مين اول شي. اللي خرطك. هاي كيفك فات؟ هاي. طيب انت اول ما رديت على التليفون شو قلت لي؟ مين انت هلا بلا منك؟ عن جد شو قلت لي اول ما رديت على التليفون انت؟ قل لي مين انت؟ انا بقول لك مين انا. مين؟ شو قلت انت قبل ما لما بيردوا الواحد على التليفون شو بيقول؟ انت لك زلمه؟ يا اخي والله العظيم بقول لك مين معي. بس انت مين؟ قل لي مين؟ انت اول ما رديت على التليفون شو قلت؟ قلت الو. حطوا طيزك وافتلو. اسمع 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 اسمع، وينك؟ شو؟ وينك؟ انت زلمه منك زلمه؟ اكيد. طب قل لي مين؟ ما فيني اقول لك يا اخي، انا ما بي يعني ما بايدي اقول لك هالشغلات. معناتها منك زلمه، يعني لو كنت زلمه بتقول مين؟ لنيك اختك على اخت امك. يي شو هالحكي هيدا؟ ما تحكي حكي اكثر من اكبر منك يا مخ. عرفت كيف؟ شو؟ انت وين هلا؟ وين بالبيت؟ لوين رايح بعدين؟ بالبيت. لوين رايح بعدين؟ لوين رايح بعدين؟ شو رايح على وين رايح؟ مشان نيك اختك. بدك نيك اختي؟ طب حضرتك رايح ياخذ شرموطه، وكانك زلمه بتلاقيني. وين؟ طب قل لي معك انت يا مخ. ياخذ شرموطه بشارع عزمي انا رايح. انت رايح على شارع عزمي؟ صرت عالم يا مخ؟ رايح نيكك ياخذ شرموطه. صرت عالم؟ شو راح تشتري كعكه بجبنه؟ طول عمري عالم ياخذ. شو؟ انا بقول هيك ياخذ شرموطه. مين انت قل لي؟ لو انا هيك سرد عليك، بدي اسرد عليك هلا طول هالنهار. ومثل عيري رد علي. بدي بس اسرد. هيدي النمرة بيطلع ياخذ شرموط، لك عجيك اني بطلعي. طب انا بقول لك شو رقمي، شو المشكلة؟ رح تعذب حالك. شو رقمك؟ شو رقمي؟ ايه. 04 ايه. 313 يفوت ما يطلعش. لكس امك ولكس العيلة. والله كلتها معلم، كلتها على كل الجهات. كلتها يا اخو الشرموط، ما هيك؟ لا انت واحد منك حقك فرنجان. لا في ما خلص ما بيشتروا شيء بالفرنجان، الفرنجان شو بتشتري؟ وينك على فكرة انا بحب هاي، خليك عم تتصل فيني دايما، بحب هيك اعمل رداش كل يوم. والله العيون بخشك انا بتصل فيك كل يوم، شو المشكلة؟ لك سختك انت واحد شرموط منيك بتنتاك انت. كل يوم بتصل فيك العيون بخشك. كل والله انت بتنتاك اقسم بالله. شو عرفك يا بتعرف عرفك مين؟ لك سختي ما بيعوصك. لا ولو ما لهالدرجة. لا ولو والله لو كستك ما بيعوصك عم اقول لك. بسكك سكينة بعينك يا مخ. بدفنك بالقنايات يا اخو الشرموط. بالقناية؟ ايه بالقناية. هلا بتصير، وامك وين بدها تقعد تصير؟ شو يا منياك؟ وامك وين بدها تصير تقعد اذا حطيتني بالقناية؟ امك.